أزول فلاون، ما زلنا هنا في مدينة وجدة. يعطيك الصحة خونا، يعطيك الصحة. Voilà، ما عندكش واحدة la taille وحدة لا؟ La taille واحدة. ياك هكا باه نقوا شوية. ها؟ باه نقوا شوية، نديرو فيهم الحجار داخل وكل شيء. يا c'est bon كيما هاك؟ والله زينين. هيا بارك الله فيك خويا. Voilà، جبنا ساشيات على بالكم باه نقوا شوية قدام الدار. على بالكم هذا الدار. بارك الله فيك، ها اتهلا صحة. رانا في السوق هنايا، شوية نقوا قدام الدار. على بالكم العجب، على بالكم باللي هذه الدار كيما الرب تاع الجزائر في الخارج، ما لناش باغيين باللي العالم يضحك علينا، فهمتوني ولا لا؟ Voilà، انا اتصلت بالقنصليه الجزائريه، رحت لهم قلت لهم voilà شوية نقوا، قلت لهم صحيح، قلت لهم نقوا شوية نقوا شوية. اتصلت فاني مع السلطات هنايا، قالوا لي لازم يلاقي لنا برية من القنصليه باه ينقوا، وان شاء الله ينقوا، ان شاء الله ينقوا. Déjà نقاو plusieurs fois، وعلى بالكم باللي هنايا n'importe qui يجي لي هنا يوسخ، donc لازم نصيبوا حل. Il faut qu'on trouve une solution définitive. على هذا الشيء قلت لهم لازم نشري هذا الدار، ان شاء الله نقلبها متحف، ومن بعد on va trouver une solution راك تبع ربي. Donc là symboliquement نقوا قدام الدار هذيك، وان شاء الله من بعد يديروا واحد الباب هكاك الناس ما يدخلوش فيها وما يزيدوش يعمروها الزبل حاشاكم. Voilà، دوكا دوكا. Voilà، surtout راهي جاية قدام الجامع، تشوفوا بعينيكم devant une mosquée. Et voilà، شحال قلت لهم déjà شحال مرة هما ينقوها مساكن، mais à chaque fois كان الناس يجوا يوسخوها. C'est pour ça لازم نسيبو حل، faut qu'on trouve une solution définitive. Voilà، دوكا دوكا. Voilà، parce que ما راناش باغيين باللي يضحكوا علينا في العالم. Voilà، c'est pas لازم نسيبو حل، il faut trouver une solution. Voilà، دوكا دوكا. En tout cas وجده ما شاء الله، ها ما شاء الله. Voilà، دوكا دوكا، الحمد لله راكم بخير. Voilà، نرجعوا للبلاصه تاعنا الاولى. Voilà, vous avez vu, c'est un peu dommage, hein, de voir de la poubelle partout dans la maison d'un président algérien. ما جاتش gaffe. Voilà، هذه هي. Ça fait mal au cœur، على بالكم القلب يضر، القلب يضر كي تشوفوا la différence بين ال château تاع سويسرا تاع 50 مليون، 50 millions d'euros. Et quand vous voyez ça ici, ça fait mal au cœur. على بالكم. هيا بسم الله. بسم الله بسم الله. اللي يخاف من الوسخ بك الله هي. هيا بسم الله. Alors vous avez vu، شوفوا شوفوا شوفوا.